السلام عليكم. اليوم راح نكمل شرح محاضرات خاصة بالسيستم التنفسي. موضوعنا اليوم هو القحة الرطبة. فخلينا ناخذ مقدمة عن القحة الرطبة ونعرف شنو هي. القحة الرطبة ممكن تصير ويا الإصابة بنزلة البرد أو الإنفلونزا أو تحسس أو التهاب جيوب أنفية. يعني أي مرض من ذي الأمراض ممكن يجي وياها عرض مصاحب اللي هو قحة رطبة. أدوية القحة الرطبة، ومن أقول قحة رطبة أقصد القحة اللي يكون بها بلغم أو يكون بها سوائل إفرازات، راح تذيب وتهيج القحة بشكل يطرد البلغم. احنا قلنا عندنا بلغم نريد نتخلص من عنده، لأن هو البلغم راح يسبب لنا انسداد وتضيق بالتنفس أو بالقصبات، وبنفس الوقت توسع القصبات وبالتالي توخر الانسداد وتفتح مجرى الهواء. أيضا حتكون عبارة عن كومبينيشن من مواد هواي، منها مضادات هستامين للتحسس مثل مينوكلوفنرامين، ومواد موسعة للقصبات مثل مينوثيوفيلين. يعني تتخيلوا القصبات الهوائية هيجي راح يكون بيها بلغم أو مواد مخاطية راح تسبب لنا تضيق بمجرى الهواء وبالتالي انسداد. فإحنا نحتاج مادة تذوب هذا البلغم بشكل تسويه خفيف، ومادة مقشعة تساعدنا بطرح هذا البلغم خارج الجسم، وبنفس الوقت مادة توسع القصبات. بهالحالة ايش راح يصير؟ راح ينفتح الانسداد ويرجع مجرى الهواء طبيعي ويرجع التنفس طبيعي. فهسه مواد القحة الرطبة راح نقسمها إلى قسمين: مواد تكون ميوكولايتيك أي راح تكون مذيبة للبلغم مثل منه بروميكسين وصوديوم ستريت، هذا راح تشتغل على البلغم والذوبة. ومواد مقشعة اكسبكتورانت مثل منه جوايفينيسين والأمونيوم كلورايد. فهسه أول دواء عندنا بروميكسين، هذا راح يكون شنو؟ ميوكولايتيك. البلغم أو المخاط بطبيعته راح يكون متكون من هواي شغلات، بس أهمها جلايكوبروتين مثل منه؟ مثل اليافيميوسين. فهذا الدواء البروميكسين راح يجي على الروابط اللي تربط بين الجزيئات وراح يبدي يكسرها، وبالتالي راح يتحول من بلغم أو مخاط سميك إلى شيء خفيف حتى تسهل عملية خروجه من الجسم. زين، احنا وين بعد عندنا أغشية مخاطية بالجسم أو يعني تركيبها يكون بجلايكوبروتين؟ عندنا إذا تتذكرون أخذنا بشابتر الجي اي تي قلنا المعدة بها غشاء مخاطي. فهذا الغشاء المخاطي ممكن البيشنت اللي عندهم قرحة أو أمراض راح يكون هو أصلا عندهم هذا الغشاء ضعيف. فإحنا هل ممكن نعطيهم دواء راح يجي على هذا الغشاء وبعد يضعفه فوق ما هو ضعيف؟ طبعا لا. فنتبع على الجماعة اللي عندهم قرحة. ليش؟ لأن هذين المواد تكون ميوكولايتيك أيضا ممكن تسبب لنا تأثير عليه غشاء أو جدار المعدة. فحتى نتجنب هاي الحالة راح نحتاج نصرف شيء يحمي جدار المعدة مثل منه؟ مثل بي بي آي اللي هو الإمبرازول وجماعته اللي أخذناهم بشابتر جي آي تي، وبعدين وراها ننطيه هذا الدواء عادي. فهذا راح يكون مشكل لنا طبقة حماية للمعدة حتى من يجي هذا ما يأثر عليها. هذا الدواء يكون آمن للحامل، وباستخدام آخر يستخدموه بحالة عقم الرجال. إذا أحد يحب يبحث يروح شات جي بي تي أو بجوجل، بس إنه بشكل يعني مختصر إحنا قلنا هذا مو راح يحول البلغم أو المخاط من شكل سميك إلى شكل خفيف. فمرات السيمن هم يكون يعني سميك، إحنا نحتاج نخففه، فراح نستفاد من خاصية هذا الدواء. الجرع ممكن يجي شرابات أو تاب. الشرابات حسب الأعمار أكبر من 12 10 مول 3 مرات باليوم، من 6 إلى 12 5 مول، وأصغر من 6 2.5 مول. والحبوب حباية أيضا 3 مرات باليوم. الأعمار أكبر من 12 والأعمار أصغر من 12 نص حباية. لأن الأشكال مالته يجي باسم سولفودين مال شركة ساموراء اللي هو هذا. البروميكسين حتى يشتغل يحتاج من يدخل بالجسم انزيمات ويصير له ميتابوليزم حتى يتحول إلى مادة فعالة، وهاي المادة الفعالة هي راح تعطينا تأثير، والمادة الفعالة مالته اسمها أميبروكزول. فالعلماء شافوا قالوا مو كان ما احنا نجيب دواء اللي هو يعتبر يعني نوعا ما برودراج ويتحول بعدين بالجسم إلى المادة الفعالة،
فاحنا ليش ما رأسا نصنع هاي المادة الفعالة وخلاص. وفعلا العلماء صنعوها اللي هو بهذا، وراح ينطي نفس الخواص بس راح يكون تأثيره أسرع. لأن ليش؟ لأن ما يحتاج ميتابوليزم حتى يتحول. كومبينيشن آخر هذا راح يحتوي على جوافينيسين وثيوفيلين. الجوافينيسين مواد اكسبكتورانت، والثيوفيلين قلنا مواد موسعة، يجي باسم تجاري الإكسيديل. هاي الأدوية وظيفتها اكسبكتورانت، بس نادرا ما راح تجي وحدة. يعني الجوافينيسين نادرا ما راح اشوفه وحدة، فيجي وياه كومبينيشن اللي هنا شفناه ويا ثيوفيلين فد شوية الفينيلفرين والكلورفنرامين. المادة الأولى احنا قلنا لازم نحفظ مواد علمية واستخداماتها، حتى أي شراب نشوفه حتى لو مثلا ما نعرفه نقرأ المواد العلمية ونعرف شنو يستخدم. فهسه بس نشوف بروميكسين راح نتذكر ان هذا يستخدم مذيب بالبلغم، إذن القحة الرطبة. والجوافينيسين هذا مقشع، إذن القحة الرطبة. مادة الثيوفيلين إذا تتذكرون أخذناها بالانتيبايوتيك كان بيها تداخلات هواية، وهي نوعا ما تعتبر مادة خطرة وممنوع على أمراض القلب والضغط، وأيضا قلنا بها تداخلات وهي أدوية ثانية، فننتبه من نصرفها وما ننطيها الأطفال أقل من 8 سنوات والحامل. وراح تسبب لنا بوزيتيف انوتروبيك والكرونوتروبيك، أي يعني زيادة بقوة انقباض عضلة القلب وزيادة بمعدل ضربات القلب. زين احنا من نصرف دواء قحة، وعلى الرغم انه هو يكون مخصص بس للقحة لازم ننتبه المواد اللي بيه. هسه مثلا هذا مبدئيا هو دواء قحة راح يكون تقريبا آمن، بس لو نجي نتوسع بالمواد العلمية اللي بيه راح نلقى ثيوفيلين رأسا راح نتذكر وش نربط انه شنو ممنوع جماعة القلب، فهذا الشراب ما نعطيه ونتجنبه جماعة القلب، احنا لازم هيك نربط. فهذا كومبينيشن آخر يكون مخصص تقريبا للأطفال، يجي باسم توسيليت بجوافينيسين وفينيلفرين وكلورفنرامين. لو نجي مادة الجوافينيسين عرفناها مقشعة، الفينيلفرين مادة موسعة القصبات، والكلورفنرامين من الانتيهستامين تفيدنا بحالات التحسس. هذا الدواء راح يستخدم إذا البيشنت عنده قحة رطبة واحتقان وسيلان بالأنف وممكن تحسس. آمنة ومخصصة للأطفال بس ما ننطيه الحامل ولا مرضى الضغط والقلب والبروستات بسبب الفينيلفرين. وأيضا مرضى البروستات ممنوع عليهم تقريبا الانتيهستامين، يعني راح يسبب لنا احتباس سوائل. كومبينيشن آخر أمونيوم كلورايد اللي هو قلنا شنو مادة اكسبكتورانت، أي يعني مقشعة. والدايفنهيدرامين اللي هو الألرمين اللي هو من مضادات الهستامين. إذن الشباب راح ناخذهن بالمحاضرات الجاية بنهاية ملزمة، فإن هسه بس يعني خلوا فكرة عنهن. الفينيلفرين عرفناها مادة موسعة، والتولوبالسم اللي أيضا تكون مادة مطهرة أو تعطي تأثير مهدئ. كومبينيشن آخر يجي باسم ساملين كلش مشهور بأمونيوم كلورايد اللي عرفناه هسه مادة مقشعة، والدايفنهيدرامين من مضادات الانتيهستامين للتحسس، والصوديوم ستريت اللي هي تكون مادة مذيبة للبلغم، والمنثول مادة مهدئة ومطهرة. بسبب وجود مادة الأمونيوم كلورايد ما نعطيه الحامل والمرضع والأطفال دون 6 سنوات، بسبب وجود مادة الميوكولايتيك ما نعطيهم للي عندهم قرحة، بسبب وجود مادة الدايفنهيدرامين ما نعطي جماعة البروستات بسبب انها تسبب احتباس سوائل، وايضا ما نعطي جماعة السكري لان بيه سكريات. فاحنا قلت لكم قبل شوية من نصرف دواء، قلت لكم هنا من نصرف دواء لازم نقرأ المواد العلمية اللي بيه، وبعدين نربط كل مادة علمية ليا عائلة تنتمي، وكل مادة علمية الموانع مالتها، مثل ما سوينا هنا. قلنا بما انه هو بيه امونيوم كلورايد فما ننطيه الحامل، بما انه بيه دايفنهيدرامين ما نعطي جماعة البروستات، بما انه بيه صوديوم ستريت ما نعطي للجماعة اللي عندهم قرحة او مشاكل بجدار المعدة، واذا احتوى سكريات ما نعطي منه جماعة السكري. كومبينيشن اخر بأمونيوم كلورايد اللي عرفناها مادة مقشعة، والدايفنهيدرامين من مضادات الهستامين، يجي باسم إيزيلين.
هذا راح يفيد أكثر شي مدخنين واللي عندهم بلغم كلش يعني يكون صدرهم متنق يقولون. جرعة الإعطاء يعني أنا ما جاي أحكيها بس هي واضحة، مثلا الأعمار أكبر من 12 10 مل 3 مرات باليوم، ومن 6 إلى 12 5 مل 3 مرات باليوم. كومبونيشن آخر بروميكسين اللي عرفناه هو شنو مذيب للبلغم، وجوايفينيسين اللي هو قلنا مادة مقشعة، وسالبيوتامول مادة أيضا موسعة القصبات اللي يستخدموها أكثر شي جماعة الربو، أيضا راح ناخذها بنهاية المحاضرة، العفو نهاية الملزمة هاي يعني بالمحاضرات الجاية. هاي السلام مالتي. هسه راح نجي عليه شربات القحة الرطبة العشبية. أول واحد وأشهر واحد عندنا البروسبان اللي هو خلاصة الإبلاب، مادة مقشعة مهدئة بنفس الوقت، ومشهور هذا العلاج كلش بسبب فعاليته القوية. يستخدم للقحة الرطبة وحتى القحة الجافة. إن أغلب الشربات العشبية ممكن تستخدم للقحة الرطبة أو القحة الجافة، بس شلون إنه أكو دراسات تفضل شي على شي. مثلا بالمحاضرة السابقة أدوية العشبية للقحة الجافة أخذنا أدوية عشبية مثل الرايبوسان كانت وجماعتها يفضلوها العلماء ويقولون يعتقدون إنها تأثير أقوى للقحة الجافة. أما ذني يقولون إلها تأثير أقوى للقحة الرطبة، بس مو معناه أنها ما تشتغل القحة الجافة، لا ممكن هم تشتغل عادي. البروسبان ماكو دراسات كافية إنه هو آمن للحامل، بس جاي ينطوه عادي وكلش آمن إلهم. جرعة مالته أعمار أكبر من 12 10 مل، من 6 إلى 12 5 مل، من 2 6 سنوات 2.5 مل. يجيب هالشركات بعدك شركات هواي كلهن نفس الشي خلاصة البلاب. الزيكوف اللي هو مشهور كلش بشراب أبو السنبل أو أبو السعفة بسبب هاي مالته. هذا الدواء عبارة عن مستخلصات نباتية مثل منو عرق السوس أو الزنجبيل والريحان والمنثول وغيرها، هواي مستخلصات نباتية. مشكلته هذا الدواء غير آمن للحامل بسبب وجود مادة عرق السوس اللي تسبب تقلصات وولادة مبكرة، فننتبه وخطر جدا نصرفه للحامل. هذا يستخدم للقحة الرطبة والجافة عادي يعني الحالتين، بس إنه أكثر شي يطول جماعة القحة الرطبة العفو. جرع مالته نفس السابق. زين هسه ممكن واحد يسأل شلون مقشع وشلون يستخدم القحة الجافة. الشرابات القديمة اللي بيها مواد مثل أمونيوم كلورايد والجوايفينيسين، الميكانيزم مالتها إن البيشنت من ياخذها بشكل أورال راح تمر للقصبات الهوائية وأيضا للمعدة وتهيج الجدران ذني بشكل خفيف. ما راح يصير هذا التهيج الخفيف، ايش راح يصير؟ راح تنرسل إشارات عن طريق العصب المبهم إلى الدماغ أو بشكل أخص النخاع المستطيل أو الميديولا، وبالتالي بعدين راح ترجع على شكل رفلكس إشارات عصبية للغدد المخاطية المتوزعة بهذين الأماكن، وراح تحفز لنا إفراز السوائل. فصار عندنا سائل، هذا السائل وين راح يروح؟ راح يندمج ويا المخاط أو البلغم السميك وبالتالي راح يخففه. يعني هو بلغم سميك راح نضيف له، اعتبره نضيف له ماي فوقه، ايش راح يصير؟ اكيد راح يصير خفيف، بالتالي ما صار خفيف راح نقدر بسهولة نطلعه خارج الجسم. اما الشرابات الحديثة يعني نسبيا اللي هي الشرابات العشبية، هاي ما راح تعتمد هذا الميكانيزم او المنعكس، وانما راح تشتغل بشكل مباشر على الشعب الهوائية والبلغم والاهداب. يعني اذا كان اكو بلغم اكو مواد مخصصة مستخلصات نباتية قلنا غالبا راح تشتغل على البلغم بشكل مباشر وتكسره، او راح تشتغل بشكل مباشر عليه شنو توسع القصبات، او بشكل مباشر على الاهداب اللي راح تحفز الحركة مالتها حتى شنو حتى تساعد بخروج البلغم. يعني هنا ما راح يكون عندنا رفلكس، راح يكون التأثير بشكل مباشر. فإذا مثلا كان اكو بلغم راح يشتغل عليه بشكل مباشر وعادي، واذا كان ماكو بلغم ان التأثير مالته راح يكون معدوم وما راح يسبب لنا تهيج قوي
أو يعني ممكن واحد من عندكم يفكر إنه هل إذا ماكو بلغم المادة راح تذيبلنا الجدران المخاطية؟ لا، ما راح تشتغل بهالميكانيزم، وراح يكون يعني تأثيره كلش ضعيف وتقريبا معدوم. فهسه عدنا دواء آخر اللي هو تايم ليكويد اكستراكت، اللي هو خلاصة الزعتر وزهرة الربيع، يجي باسم برونشيكام. بسبب وجود الزعتر اللي من خواصه يمنع تخثر الدم، فعنده تداخل ويا الأدوية اللي أيضا تقلل تخثر الدم مثل الأسبرين ما ننطيهن سوا. ليش؟ حتى لا يصير تأثير منع التخثر قوي كلش. ممنوع على الحامل والمرضع واللي عندهم أمراض غدة درقية، لأن حيقلل الهرمونات المسؤولة عن الغدة الدرقية. آخر علاج عندنا الأسيتيلسيستين. هذا علاج يستخدم مذيب بلغم، بالتالي يستخدم القحة المصاحبة بالبلغم ويفيد المدخنين لأن يكون عندهم بلغم قوي. آمن للحامل بس مو الخيار الأول. يصرف يعني عندنا علاجات أخذناها مثل بروسبان يكون آمن إلها. ليش نلجأ لهذا؟ هذا علاج أكو يستخدمون بالطوارئ وبالمستشفيات. أكو جماعة مثلا لا قدر الله فجأة يجي يطخ بباله ينتحر، يروح يفتح الثلاجة يطلع شريط براسيتول يبلع كله، وراه يجيب شريط ثاني يبلع كله. فالبراسيتول بهالحالة راح يأذينا الكبد، ممكن يسبب لنا فشل بالأعضاء وبالأخير يموت. فكأنتيدوت حتى نعالج هاي الحالة مالته ننطيه هذا العلاج اللي هو أسيتيلسيستين، راح يعتبر انتيدوت للبراسيتول ويبطل تأثيره، أو يسموه مرات NAC اللي هو نفسه N أسيتيلسيستين. وبشكل إذا هاي يعني بالطوارئ المستشفيات ما راح يجيكم هيج كيس للصيدلية، وباستخدامه كمذيب بلغم ممكن نعطي حباية أو كيس واحد باليوم. وهاي هي.